يا بني، ربما أنت لا تعرفني، لكنني أعرف كل شيء عنك. أعرف متى تجلس ومتى تقوم، أعلم كل طرقك، حتى شعر رأسك معدود، لأنني خلقتك على صورتي بتحيا وتتحرك وتوجد. عرفتك حتى قبل أن تتشكل في بطن أمك، اخترتك قبل تأسيس العالم. لم توجد صدفة أو اعتباطا، لأن كل أيامك مكتوبة في كتابي. علمت موعد ولادتك وأين ستقيم. صنعتك بطريقة تدعو للعجب والدهشة. نسجتك في بطن أمك وأخرجتك يوم ولدت. لست إلها بعيدا وغاضبا، بل أنا الحب المطلق، ورغبتي أن أسكب محبتي عليك فقط لأنك ابني ولأني أبوك. أعطيك أكثر مما يستطيع أي أب أرضي أن يعطي، لأنني الأب الكامل. كل عطية صالحة تنالها تأتي من يدي، لأنني أعولك وأسد كل حاجاتك. خطتي لمستقبلك مليئة بالرجاء، لأنني أحبك محبة أبدية. أفكاري اتجاهك لا تحصى كرمل الشاطئ، وإني أبتهج بك فرحا. لن أتوقف عن صنع الخير لك، لأنك ثمين عندي. أريد لك الأفضل من كل قلبي، وأريد أن أريك أمورا عظيمة ومذهلة. إن طلبتني من كل قلبك ستجدني. تلذذ بي وسأعطيك سؤل قلبك، لأنني أنا من أعطاك هذه الرغبات. أنا قادر على أن أصنع لأجلك أكثر مما تستطيع أن تتصور، لأنني سندك الأعظم. أنا أيضا الأب الذي يعزيك في كل مشاكلك. عندما تكون محطم القلب أكون قريبا منك، كما يحمل الراعي الحمل حملتك قريبا لقلبي. يوما ما سأمسح كل دمعة من عينيك، وسأزيل كل ألم عانيته على هذه الأرض. أنا أبوك وأحبك كما أحب ابني يسوع، لأنه بيسوع أعلن حبي لك. هو صورتي الحقيقية، أتى ليبرهن لك أنني معك لا ضدك، وليقول لك إنني لا أريد أن أدينك. مات يسوع لكي نتصالح أنت وأنا. كان موته التعبير المطلق عن محبتي لك. بذلت كل ما أحب كي أعيدك إلي. إن قبلت ابني يسوع قبلتني، ولن يفصلك أي شيء عن محبتي فيما بعد. تعال إلي وسأقيم أكبر احتفال عرفته السماوات. لطالما كنت أبا وسأكون دائما أبا. سؤالي هو، هل ستكون ابنا لي؟ إني أنتظرك مع حبي.